لقمان الحكيمي مذب أهان آدي آد بأم ذوبا بشميس آد بأوا ويناين آد نو أتم أتكا ولو قبل بلارنا عربيه سنوي جلع سناين أو جحجح بالهاين وونا قابنا وونا سنجبنا تلماما فوشحون أيا لغصفيا لقمان الحكيم وليب وحو أهانين أدون أه هديم وقال كيسا سرق وصدا وإكا قلب كيسو سداء أها خرطة وحا أمان أوفي لقمان الحكيم إن سورة لن إلهي أغمى عدري هل كان نبي بضن أن ولي سورة لأغمى عدرين سيدا النبي أبتغو أها إيه نبي داود تاسي كما دقنا إن لقمان أكفض لبضنان نبي ذا سيدا ذبا ددك أدونك أغفض لقبضوا النبي ذا واي إلهي باد دورتي وانا الدرجة أغسى يسأي ابن آدمك لكن لقمان إساقا وناك يسا إيه حكمة ديسا أيو هالكا كوكاري لقمان وحاو أها نين صالحا أو وناكسن وحو إلهي سيي حكمة آدي آد أطيفي عن وحو نأها نين مسكح بضان قف قلبك يسأو جلعسي هاي مركو شاكين ينا رنت اللوية قاني بو أها نين آمن أحبو أها أو توقني مقان لغو أقوم نين دورسون بو أها هذا الكيس يفعل كيسنا ويسوافقين ما أهين قف هذا البكوها الله يا إساقنا وحي سمين مايو ما أهين نين هذا الكيس يفعل كيس يسوافق يان بو أها آمس بدن با لغوية قاني بدنا دادك حكمة دا بدن وي آمس بدنيهين وهي قفك مركز تأوها الله وإسكها الله حكمة دي يمعنه با ميشك بحيسا لقمان الحكيم وفكر بدنا وحو نأها نين أراك تدير أو ميل فك فكرايا وحو نأها نين دغن وحالك سووريا واللي يسلم أرق إساق أو مالين هرده هبين موياني وحالة شيغا واللي لما أرق إساق أو عن روفة كتفايا وددا واللي لما أرق إساق أو عيارايا هذا الكحكمة ده أو مري راهدو مرلبات كمسو عليو أو كوكال أيو أغا قدبا إلا أي ضرورك انت موياني وحالة شيغا مركي أو لقمان الحكيم أو قرسدي عرور آدو بضنبو إلهي سيي إن يرمو ياني دمان تدوا أي كدنتين مركي أي دنتين ما على علن ما قيلن وحاو يقين سدي إن وحان أيتها قدر إبت كان إلهي باسيي إلهي نواك قاضي لقمان الحكيمي موقال كيسا قود وفول حما ولي بآد بوفول حما لكن قلب كيسا أيا وناكسنا إنتان موضوعين قذها أقلن أو تاريخ ذا لقمان إيو نبي دا أسيه كل مين إيو الحكمة ذي يسي إنتان أقود بن فضلا وحان كاعصنا إن مركو هوري آد كنال كان حبا هي سبسكريب تابتين وايد ديري قلن بينو نقونيسا موقال كان لايك إنو صار مركز تأي موقال كل لايك تيسا بضان تهي ومركز تأو داد بضان أقارا يو هدي آد أودنا الشير سيتا أو أوددكو سيشار قري لكن سبسكريب يالايك هنغا إلاوين لقمان الحكيم وحاوها أدون مالي مالما كمدا نكي سيد كيسا أها وحاو أدي بالنف وحي نفكا إيسو قل أو وحاد إيقصة صارتا لبدا حبين إيقوة ناكسن أو نفكا سليهي مركاس مركي أسو قلي وحو أسو صاري عربكي إيا ودنهي هادو سيد كي بوكين وحو كجرا هذي لبدا حبين با نفكا إيقوة ناكسن هادنا سيد كي نفكا لو أدي وحي لا سو قل أو وحاد إيكينتا لبدا حبين إيقوحن أو نفكا سليهي غورتو سو قل هادنا وحو أسو صاري عربكي يودنه مركز كير هذي لبدا حبين بأوحن سيد كي بياب وحو كير هذي لبدا أقوى ناقص إيكين باكو إري ودنه عربك إيكين تي لبدا أقوحن إيكين باكو إري ودنه عربك يقصو علسي سيسي أقود عضي مركز اللقمان وحو كير هذي لبدا حبين بأقوى ناقص هدي سيد أقوفي عن لو استعماله سيد لمده إسلا لبدا حبين بأقوحن هادي سيد حن لو استعماله مركز سيدكي وحو كيابي لقمان حكمة ديسا مركز دنبان واقو حري وحو كيرا هذي حربا تاي ميشا دون تأذي كرتا لقمان وحو كشقين جري نجار نمو معنيه فارد لبو أها سيدو كالانا أري جري بو أها وأري قراعي جري وحاد سوي دينيسا لقمان من نبي بو أها مسنين وناكسن وصالحة خورتا علماء وحي سكوا فقسيه دمان تود إن لقمان أها نوى ناكسن وإلهي حكمت سيي جمهور العلماء وحي أبذيهين
إن لقمان أو سنبي أهين أو أهان هو ناكسن أو صالح أه إلا هالقف بايري عكرم موياني إنت كالوحي دهن علماء وحو أهان هو ناكسن أو صالح أه آن نبي أهين نبي إذا إلا هاي وحو كسا صارا قبيل كا هالكا جوغا كووض أغو السرية أو أغو شرفتا بلنبو كسا صارا نبي إذا إلا هاي مو قوض ويقرح بدنايين سيدو كالمجر النبي أدون أه oo ilaahay nabiyada adoon ka madhigo calaamadaha iyagoo dalishinaya ayay dhahan luqmaan nabi ma ahayn ee wuxuu ahaa nin wanaagsan oo saalix ah oo cibaado badan luqmaan waxa uu noolaa xilligii uu noolaa nabi daawud iyo nabi sulaymaan waxa uuna ku noolaa dhulka ay masar waa uu ka soo tagay markii dambe qudus buu ugu tagay nabi daawud iyo nabi sulaymaan waxa kaloo la sheegaa نبي داود با ابتي اوها لقمان الحكيمي نبي داود نا وحو اها نن الهي اوسيي حكمد اي النبي نمو اي بقرت نمو صدح ذب الهي سغدري سو الهي ديه مايو وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخضاب لقمان الحكيمي لوحو نصيب اي شئ نبي داود حكمده سا اي وناقيس او كبرتو مركي دنبي نبي داود وحو اركويلكو افتيغ ويهاي او لقمان ان او ياي قف حكمت بلن او مسكح فران او الهي هاي بداسيي حلقا نبي داود وحو نسايي رب اسرائيل اقونتو ذا جيل بوصصاراي جيل كاسو جيل كي دهبيغ اللو يقاني او علمي لها مركاسي نبي داود وحو لقمان كدقاي معالن رب اسرائيل ساقنا وحو ادقا لقمان حكمتهيسي وحا كمد اها صدح وحاد كو اغاتا صدح قفك حكمتا بدا وحاد كو اغاتا مركو عروضو قفك جيسك اه وحاد كو اغاتا مركو دقال دعو قفك ولالك اه وحاد كو اغاتا مركا دباهتو ويل كيغيو ها قسلم بلا سبب هانا اسعن بلا اذب هانا ويدين دتك وحاني وحبكا قلين ويل كيغيو haddii dadku ku faanayaan hadal wanaagooda adiga ku faan aamus wanaagaaga wuxuu kaloo yiri wiilkaygiyo haddaad la fariisato suldaan ha idin dhexeeyo hal kursi waayo waxaa dhici karta inuu suldaanka u yimaado qof isaga agtiisa ku weyn markaasi si adiga kursiga lagaaga kicin kursi ha idin dhexeeyo wiilkaygiyo waxaan dhadhamiyay miraha qaraar waxaan dhadhamiyay sabarka ما أرق وحكا خرار فخرقا هداد فخر النقطو دادكا أوغشاكين لكن إلهي فضل جيسا ويديسو ويل كيغيو وحا اللفريستا علمدا الله وحو قلوبتا كنو ليا حكمدها سيدا او نولك اوغنو ليا بيها عركا كيمادا لقمان وحو كلو يرا حكمديسا وحا كمدها قفكا سرتيسا قرصدا قوانكا قعانتيسا ايو اوغجرا ويل كيغيو وحان كاقدقيا ساحيب كحن waa sida seefta oo kale wuu fiican yahay muuqiisa wuu naxun yahay raadkiisa wiilkaygiyo qoom walba wax ay leeyihiin qof xun ha noqon qoomka qofka ugu xun ha noqon luqmaan waxaa la weydiiyey xikmadahan xalkee ka baratay waxa uu yiraahday dadka juhaalada ah markasta oo aan ceeb ku arko waan ka fogaadaa luqmaan xikmadihiisa waxaa ka mid ahaa ha dayicin maalkaaga oo hana wanaajin dadka kale maalkooda waayo maalkaaga adigaa samaystay maalka dadka kalena iyagaa samaystay wiilkaygiyow ku celceli ilaahow ii dambi dhaaf waayo ilaahay wuxuu leeyahay saacado ducada uusan soo celin wiilkaygiyow ha dib dhigin towbadda waayo geeridu waxay timaadaa iyada oo aan la ogeyn intaas waxa ay ka mid ahayd xikmadihii badnaa ee laga soo wariyey luqmaan alxakiimi muuqaalkani wuxuu anfacayaa caruurta dadka waaweyn xitaa wuu anfacayaa luqmaan markasta waxa uu leeyahay wiilkaygiyo marka caruurtaada muuqaalkan u sheergaray oo haddaa wadaan ama walaalaha haddaa wadaan sidoo kale dadka waaweyn xitaa wuu anfacayaa intaas ayuu mowduuceena ku eg yahay wasalaamu calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته.